الدوايح بالوضع السابق. تقدر ترجع له سيد؟ مستحيل اقدر ارجع بعد. خلي نشيل ذولا الجهال ويانا. وقف السيارة. ما نقدر نعوف المكان، وحتى على ابويا. ليش هو وين بابا؟ دواعش شافونا. اثنين شرطة جوال. تعرف تقاتل؟ أنا ما أعرف أنتم منو. احنا الزلم اللي قتلنا كتالة عمك. باوع منيح رح اتعلم بسرعة. ارفع سلاحك لي فوق وخلي عينك لي فوق دايما. فريق سوات، نشوفكم تروحون وترجعون بالمدينة، على شنو تدورون؟ جماعة سوات، قبلنا كلكم ميتين. شنو مهمتكم؟ هاي المنطقة كلش خطرة، الدواعش يقدرون بأي لحظة يبنون طريق بيها. مهمة كنا كلنا رايديها، مهمة أنا خططت لها. لازم نهجم عليهم وحدنا. صرنا قريبين سيدي. ديروا بالكم! العراق بلا صدام والغرب ارهابيين، محتاجين طلقه. روح قاتل! أنا ما أعرف وين رايحين، ما أعرف شنو مهمتنا، ما أعرفك، ما أعرفكم كلكم. ليش أسمع كلامك؟ احنا زلمة زينة.